من كل عمري وأنا بقضي أوقاتي معها، ما في مرة لا خزتني ولا تخلت عني، طول وقتها بتضلها جنبي وين ما كنت، بالسيارة، بالمكتب، حتى وأنا متضايق ما في غيرها بروقني. والله يومي ما بيكمل بدون قهوة بن الشامي. من 100 سنة وهي موجودة، بتدخل لكل قلب قبل ما تدخل لأي بيت. ويلي بيخلي بن الشامي هو بن مميز هو حبات البن اللي بتدخل ضمن التصنيف العالمي للبن الفاخر، ويلي بيعتبر من ضمن التصنيفات الفاخرة لمعيار التذوق المعتمد عالميا. وبمناسبة مرور 100 سنة على تأسيس بن الشامي، بن الشامي عمل خلطة 1924، هي الزيادة طيبة كتير، وهي غلوات، كل غلوة بتعمل لك 4 فناجين معيرين ومزبوطين. هاد كيس الغلوات حقه 35,000 بدال 70,000، يعني بنص السعر. تعال دوق أطيب قهوة فيك يا سوريا. وإذا حابب تاخد ظرف غلوة واحد أكيد أنت قادر، وب 3500 ليرة بس بدال 7000 ليرة سورية. وصدق اللي قال الحياة ما بتمشي بلا مي وبلا هوا، ولا هلا رح لكم بلا بن الشامي كمان.